السلام عليكم. في وصفة pommes de terre grenaille sautées. Allez، باش نخفو شوية لرمضان، كلينا بزاف، وصفة خفيفة وبنينة وشابة بزاف. Alors، في une sauteuse ولا une poêle تكون شوية خشينة وعريضة كيما هادي، نحطو شوية تاع الزبدة، نزيدو شوية تاع زيت الزيتون و quelques branches تاع ال romarin، اكليل الجبل، نقدروا نديرو تاني الزعتر اللي عنده. نحطو les pommes de terre تاعنا grenaille، هادوما الصغار كاع باش يجوا ساهلين في الطياب ويطيبوا بالخف. On choisit les petites pommes de terre كيما هادو. نحطو عليهم زوج سنات ولا ثلاثة مكرفجين ولا مرحيين رقيق. نزيدو شوية معدنوس مقطع صغير، اللي عنده معدنوس frais، واللي ما عندوش يقدر كيما انايا، ما كانش عندي معدنوس frais، donc درت شوية نتاع معدنوس ناشف. نحطو شويه، نديرو الملح، فلفل الكحل، نقلبو مليح هذيك البطاطا مع هذوك les herbes والملح والفلفل وهذيك الزبده. نقصوا النار حتى الاخر، نغطوها ونخلوها تطيب في عقلها. وشنو لازم de temps en temps نروحو نحركو هذيك les pommes de terre باش يحمرونا très très bien على كاع les côtés. C'est très important نطيبوها على نار قليله باش تطيب وتحمر، ما تتحرقش وتقعد لداخل مقرسله ماشي طيبة. نقلبوها هكايا مليح de temps en temps، كل خطره نغطيوها ونعاودو نجو نولو نقلبوها شوية حتى تحمر من كاع les côtés وطيب très très bien كيما راكم تشوفوا. لازم برك ديروا لها نار قليله. كيما دوكا راهي طايبه très très bien، الزبدة جات. Voilà، انا هنايا كنت درتها avec une salade برك à côté. تجيكم بنينه هايلة عسل مع une salade، ديروا معاها un morceau de viande كيما حبيتو، تقدروا تزيدوا la sauce اللي حبيتو. انا كنت درتهم غير هكا مع la salade. Voilà، باش نقصوا شوية رمضان، on a bien mangé، donc il faut alléger nos plats دوكا. Voilà، j'espère عجبتكم الوصفة تاع اليوم. ما تنساوش un like، un commentaire، un partage. À la prochaine ان شاء الله.